السلام عليكم l'équipe. اليوم عندنا هذا ال jumper، هذا خونا client جانا من قالمه. l'essentiel هذا عنده واحد problème كي ياكسيلي ينوض واحد الحس. راه شفنا واضح حبيبنا، شوف ال ralenti كي يدور، يدور على الكيف، يعني يدور لاباس به. من بعد راه تاكسيليري حتى درك normal. شوف تقربي اللي يولي فيه واحد الحس كي تاكسيليري. c'est bon، حبس حبس، ركز على راه. bon كيما قلت لكم هذا في ال ralenti يدور مليح، كي ياكسيلي ينوض واحد الحس. روح كي واش درت فيه هذا؟ نيتوينا له vanne EGR و collecteur ولا d'admission. ايه collecteur. هو من بعد ولا d'admission والداخل فيه صلاك كيلاس قسنا. قسناها. هذاك هو ال problème، هذاك هو ال problème. درك كانت معدية كلامين. معليش دوك نروح لواحد ال fourgon خلاف نديمونتي، دوك نفهمك مليح. bon خاوتنا عندنا هذا ال fourgon ها boxeur مديمونتي كيما تاعو. واش نح اروح تشوف، اروح تشوف هذه l'EGR. انت واش نيطويت؟ نيطويت l'EGR، نحيت l'admission نيطويت، ومن بعد est-ce que نيطويت البلايص الداخلة ما نيطويت. هذاك هو ال problème. bon باش نقدر ننصحكم الاخوة الكرام، تقدر démonter soit mécanicien ولا مول ال fourgon ولا اي واحد يحب واش يدير، يحب ينيطواي واش يدير، ينحي l'EGR، ينيطواي l'EGR برك، ما يروحش l'admission. bon واش دير من بعد؟ الا نحيت l'admission تنيطواي l'admission برك، ما تروحش بلاصة la culasse. هنا واش اللي دار السيد كي نيطواي بلاصة l'admission في la culasse، les calamines هذوك دخلوا في وسط البيستون داخل، هما اللي يقربعوا بقاو ما بين ال piston و la culasse، parce que les calamines هذوك كاينين اللي يكونوا يابسين ما يذوبوش ما يتحرقوش، يبقاو يديروا لك مشكل، قادر يفسدوا لك البيستون، قادر يفسدوا لك la culasse، قادر يفسدوا لك soupape. l'essentiel خاوتنا تحب تنيطواي وحدك، اعرف واش تنيطواي، مش directement تروح تنيطواي كلش، parce que تقدر دير كارثة في الموتور تاعك. فاهم؟ اي بارك الله فيكم. اي.